une tension dont la valeur change au cours du temps. Mais pour la tension continue, c'est une tension dont la valeur ne change pas au cours du temps. هنا كنشوفوا بعض الأجهزة اللي كتشتغل ليا بالتوتر الكهربائي المستمر أو كتعطينا توتر كهربائي مستمر، في حين أن هناك أجهزة اللي كتعطينا توتر متغير. باش كنعرفوا؟ مثلا إلا مشينا للتوتر الكهربائي المستمر كنلقى مكتوب عليها بول بوزيتيف وبول نيجاتيف، يعني قطب موجب وقطب سالب، اولا كنلقى مكتوب عليها دي اس سي اولا كنلقاها تساوي. اذا لقينا هذه ان هذه الاجهزه كتشتغل بالتيار الكهربائي المستمر، في حين التيار المتغير فكنلقاو اما مكتوب عليها مربوطين ببورد سون، يعني سون بوزيتيف سون نيجاتيف، عندهم لا بوزيتيف لا نيجاتيف بحال هذه كيما عندنا في المنازل ديالنا، او اللي مكتوبه بها كورون التيرناتيف ا سي، ولا كنلقاوها على الشكل تموج تموج. إذا هذا فيما يخص كيفاش كنعرفوا هذه الأجهزة واش كتشتغل ليا بالتيار الكهربائي المستمر والتيار الكهربائي المتغير. نبداو التوتر بدلالة الزمن، غنستعملو أوسيلوسكوب وغناخدو مثلا خدينا واحد بالنسبة للطونسيون كونتيني، غناخدو واحد البيل، ها هو بيل عندو مربط سالب ومربط موجب، ها هو. فإلا جيت ربط الموجب ربطتو مع لونطري ديال الأوسيلوسكوب، وخديت السالب وربطتو مع لاماس ديال الأوسيلوسكوب، فغنلاحظ صعود واحد الخط ضوئي، واحد حزمة ضوئية غتولي عندي الفوق، مثلا هنا فوق، يعني غتصعد نحو الأعلى، غتصعد ليا الفوق. في حالة إلا درت العكس، عوض ما درت هنا، عوض ما ندير السالب ديال المولد ديال بي درتو مع لونطري ديال الأوسيلوسكوب، ودرت الموجب مع لاماس ديال الأوسيلوسكوب، فغنلاحظ نزول هذاك الخط الضوئي نحو الأسفل. إذا هنا هذا فيما يخص الأوسيلوسكوب. دائما لاحظوا أن هنا التوتر كيبقى ثابت مع مرور الزمن. هذا المحور العمودي كيتعلق ليا بالتوتر، وهذا المحور الأفقي كيتعلق ليا بالزمن بالطون. إذا كنلاحظوا خلال تغيرات المدة الزمنية فإن التوتر كيبقى ليا كونستونت. هذا فيما يخص طونسيون كونتيني. فاريابل on a plusieurs types, par exemple tension alternative sinusoïdale, tension alternative rectangulaire و tension alternative triangulaire. وكما كتشوفوا أنهم هما كاملين ماشي ضروري يكون سينوسويدال، يقدر كيكون قيم متغير. ودائما لاحظوا أن التوتر لا طونسيون شونج أو كور دو طون، يعني هنا عندنا قيم موجبة، هنا قيم سالبة، هنا قيم موجبة، قيم سالبة موجبة سالبة موجبة سالبة. إذا كيتغير بتغيير الوقت أو بمرور الوقت، في حين أن التوتر الكهربائي المستمر كيبقى مستقر سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. إذا هذا فيما يخص لا طونسيون فاريابل. ملي عرفنا جوج أنواع ديال تيب دو لا طونسيون، عرفنا لا طونسيون كونتيني و لا طونسيون فاريابل، غناخدو واحد الجزء من لا طونسيون فاريابل. هاد لا طونسيون فاريابل لا طونسيون التيرناتيف سينوسويدال، يعني توتر متناوب جانبي. وقبل هذا التوتر المتناوب الجانبي غنعرفو من خلاله على الخصائص او المميزات ديال هذا التوتر المتناوب الجانبي. Les caractéristiques d'une tension alternative sinusoïdale. Qu'est-ce que ça veut dire alternative? Alternative, c'est une tension variable qui prend alternativement deux valeurs limites, l'une positive et l'autre négative. يعني أن التوتر المتناوب الجانبي كياخذ قيم موجبة وقيم سالبة. إذا هذا هو التوتر المتناوب الجانبي، وكيكون دال en fonction ديال السينوسويدال. إذا بالنسبة للسينوسويدال c'est toute tension alternative se décrit par une fonction sinusoïdale، يعني أن التوتر المتناوب الجانبي كيعطينا على شكل دالة جانبية. هذا فيما يخص التعريف ديال الالتيرناتيف وديال السينوسويدال. دابا غنشوفوا لي كاركتيرستيك عرفناهم هما. كاين عندنا طونسيون ماكسيمال، عندنا طونسيون افيكاس، وعندنا لا بيريود، وعندنا لا فريكونس. اذا غنشوفوا دابا كيفاش ناخذوا واحد اوسيلوسكوب كيكون فيه واحد ليكرون. هاد ليكرون عندنا هنا واحد بارالوغرام، يعني عندنا واحد المنحنى، وهنا عندنا واحد الزر
الوحده ديالو ملي سكوند باغ ديفيزيون، والزر اخر فيه فولت سور ديفيزيون. هذا كيتسمى الحساسيه الافقيه. هاد الحساسيه سونسيبيليتي اوريزونتال ولا كنسمو دور دو بالاياج، هو اللي كيعطي لينا هذا المحور الافقي. المحور الافقي اش كيعني ليا هاد القيمه؟ مثلا هنا مشيت ل 8 ملي سكوند باغ ديفيزيون، يعني كل تدريجه تمثل 8 ملي سكوند، كل تدريجه تمثل 8 ملي سكوند. اما فيما يخص الحساسيه الراسيه هي هذه سونسيبيليتي فيرتيكال كتعطيني ديال التوتر. فهذا التوتر اللي كتعطيني فهذا كيعني ليا محور ديال التوتر، وهنا محور ديال الزمان. هنا عندنا 6 فولت على ديفيزيون. اش كيعني ليا؟ ان كل تدريجه كتمثل ليا 6 فولت، يعني من هنا 6، من هنا 6 فولت، من هنا 6 فولت. اذا هنا فهاد 6 فولت على تدريجه كيعني ليا كل تدريجه تمثل ليا 6 فولت. اذا حنا غندور نشوفوا كيفاش نخرجوا هذا التمارين. مثلا الا بغيت في الاول عندنا طونسيون ماكسيمال واللي هو هذا هو طونسيون ماكسيمال، هو هاد القيمه هنا، هاد القيمه اللي كاينه هنا، وهاد القيمه كيعطي ليا واحد لامبليتود، واحد الوسع. هذا هو الوسع، هذا كيتسمى الوسع لامبليتود. اذا كيفاش كنلقاو؟ اذا سي لا ديستونس اونتر لاكس دو لابسيس، يعني هو المسافه المحصوره بين المحور ديال لي زابسيس، يعني المحور الافقي والقمه. كيفاش كنلقاو؟ كنجيو كنديرو اي ماكس وكنكتبوا عدد التدريجات. اذا كنديرو ايكغيك في الحساسيه الراسيه فيرتيكال. كنجي نمثل، غنعطي غير مثال. فغناخذ هنا عندنا 1 2 3، عندنا 3 ديفيزيون، 3 ديفيزيون، وغنضربوها في الحساسيه الراسيه. لاحظوا مزيان، فهنا كاينه 6، هاد الحساسيه يشير الى 6. اذا 6 فولت على ديفيزيون كيعطيني 6 فولت على ديفيزيون. اش غندير؟ غنقوم بسامبليفي بار ديفيزيون تبقى لي 3 في 6 هي 18 فولت. هذا فيما يخص التوتر القصوي. غندوزو للتوتر افيكاس. كاينه واحد لا ريلاسيون بين التوتر القصوي والتوتر الفعال. هاد التوتر الفعال افيكاس فهي كتساوي ليا اي ماكس مقسومه على جذر مربع 2 تساوي هي 18 مقسومه على جذر مربع 2. وهاد القيمه هي اللي كيعطيها ليا جهاز الفولتمتر. اذا هي 12.7 فولت. اذا هذا هو التوتر الفعال. اذا لا بيريود في الدور، فالدور هو اصغر مده زمنيه اللي كيتكرر فيها هذاك التوتر، يعني اصغر مده. يعني نمشي من هنا لهنا، فغنلاحظوا ان هنا عندنا جزء بوزيتيف وهنا جزء نيجاتيف، وهنا غيبدا يتكرر. الا مشينا مع الاوسيلوسكوب اصغر مده هي هذه من هنا حتى لهنا. هذه هي اللي كنسموها حنا الدور تي. فالتي كتساوي ليا عدد التدريجات اللي غنرمزو لها باكس ونضربوها في الحساسيه الافقيه ولا لا فيتاس دو بالياج اس اش تساوي شحال عندنا من تدريجه؟ ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 ها 7 ها 8. اذا عندنا 8 تدريجات. 8 ديفيزيون فوا عندنا الحساسيه الافقيه هي هذه كاينه ملي سكوند. ها هي اذا 8 ملي سكوند بار ديفيزيون، 8 ملي سكوند بار ديفيزيون. اختزل بديفيزيون، ديفيزيون غتعطيني هي 64 ملي سكوند. اذا هذا هو الدور. اذا الدور 64 ملي سكوند. ودابا ان شاء الله غندوزو للفقره الثانيه هي لا فريكونس، وهي من المميزات ديال التوتر الكهربائي المتناول الجهد. لا فريكونس كورسبون او نومبر بيريود بار سكوند، هو عدد دورات خلال ثانيه واحده. اذا هنا الريلاسيون اللي كتكون بين لا فريكونس وبين الدور، فان اف كتساوي 1 على تي، وهنا خاصها تكون تي بالسكوند باش يكون هذا بالهرتز. هذه هي لا ريلاسيون اللي كاينه بين التردد والدور. فغنجي غندير هنا نخرج عندنا تي تساوي 64 ملي سكوند
اش خصني ندير؟ خصني اول حاجه نحول الى سكوند. اذا هي كونفيرتي او سكوند. اذا هي 64 في 10 أس ناقص 3 سكوند. دابا نحسب اف ديال التردد هرتز تساوي هي 1 على تي، قلنا هادي خصها تكون بالسكوند، كتساوي هي 1 على 64 في 10 أس ناقص 3 سكوند، كتساوي هي 15.6 هرتز. إذا الفريكونس بالهرتز، إذا التردد بالهرتز. هذا فيما يخص الجواب ديال لي كاركتيرستيك ديال طونسيون التيرناتيف سينوزويدال. ان شاء الله ندير واحد التمارين ديال السوسكوب. فعندنا اكزومبل 1 ونديرو اكزومبل 2 ان شاء الله، ونجاوبو على بعض الاسئله باش تكون الاستفاده احسن. فالبروميير اكزومبل اون اوبتيان السيلوغرام دو لا فيغور سويفون. عندنا واحد السيلوغرام، وهذا هو السيلوغرام، وهذا هو المنحنى. عندنا على رسم التدبر عندنا هنا الزر ديال المده الزمنيه اي لو طون، وعندنا ديال لا طونسيون هنا بالفعل. عندنا pour la première question quelle grandeur est représentée sur l'axe horizontal et quelles sont unités. السؤال الأول هو أعطي المقدار الذي يمثل المحور الأفقي والوحدة وحدته. إذا هذا هو فيما يخص السؤال الأول. إذا غنجاوبوا على الأسئلة. دونك هذا المحور الأفقي يمثل الزمن لو طون، يمثل لو طون. لو طون لونيتي ديالو بطبيعة الحال لو طون هو لونيتي هي الميلي سكوند. بالنسبة لهذا السؤال الأول. السؤال الثاني quelle grandeur est représentée sur l'axe vertical et quelle est son unité. يعني ماذا يمثل المحور الرأسي وما هي وحدته. المحور الرأسي يمثل التوتر. إذا هنا جوج grandeur verticale يمثل لا طونسيون. unité ديالو بيان سور هي الفولت. unité هي الفولت كما كاين عندنا في هنا على رسم التذبذب في ديال الفولت. إذا هذا فيما يخص السؤال الأول. السؤال الثاني quelle est la sensibilité verticale، أي ما هي الحساسية الرأسية. sensibilité verticale. إذا هنا الحساسية الرأسية يمكن لينا نكتبوها على هذا الشكل اس فيرتيكال، ولا يمكن لينا نكتبوها اس إيكغيك، يعني محور إيكغيك كنهضر. فالسونسيبيليتي فيرتيكال هي اللي كتعلق ليا بهذا المحور. ماذا تمثل كل تدريجة. إذا هنا إلا مشينا لهنا ديال الفولت فغنلقاو أن هذا الزر كيشير ليا 6. إذا 6 فولت بار ديفيزيون، أي 6 تدريجات، 6 ديفيزيون بار 6 فولت بار ديفيزيون. إذا الحساسية الرأسية تمثل 6 فولت بار ديفيزيون، أي أن كل تدريجة تمثل 6 فولت. يعني إذا مشينا من هنا لهنا 6 فولت، من هنا لهنا 6 فولت، من هنا لهنا 6 فولت. هذا فيما يخص الحساسية الرأسية. نمشيو دابا للسؤال 4. قال لي كيلي لو بالاياج أو لا فيتاس دو بالاياج أو سونسيبيليتي أوريزونتال، أي الحساسية الأفقية. ماذا تمثل الحساسية، ماذا تساوي الحساسية الأفقية. إذا هنا كنديرو ليه سونسيبيليتي أوريزونتال، غنديرو لها أوريزونتال اش، ونكتبو فيتاس دو بالاياج بي تساوي. وهاد الحساسية الأفقية حتى هي كيعطيها الزر هي 4 ملي سكوند بار ديفيزيون. شوف 4 اللي أنا الزر عند 4 ملي سكوند بار ديفيزيون، 4 ملي سكوند بار ديفيزيون. يعني كل تدريجة أفقية تمثل 4 ملي سكوند. إذا إلا مشينا من هنا لهنا 4 ملي سكوند، مشينا من هنا لهنا 4 ملي سكوند. إذا هذا فيما يخص السؤال الرابع. غنمشيو للسؤال 5.
كيلي لا فالور ماكسيمال دو سيت طونسيون، يعني يعطيني التوتر القصوي. هاد التوتر القصوي كنشوفو من خلال هاد الشكل، فهاد القيمة اللي كاينة هنا، فمن هنا حتى لهنا كيتسمى لومبليتود أي الوسع. كيمكن لينا نسموه الوسع من هنا واحد جوج، إذا حتى لجوج ونص تقريبا، من هنا لهنا لومبليتود، هذا كيتسمى لومبليتود الوسع التوتر. إذا حنا بغينا كيلي لا فالور إذا 5، كنديرو إي ماكس كتسمى التوتر القصوي. إي ماكس كيساوي لي عدد التدريجات، كنديرو لها حنا إيكغيك ولا نديرو لها إن نومبر دو ديفيزيون في الحساسية الرأسية إس فيرتيكال تساوي شحال عندنا من تدريج؟ عندنا جوج ونص، واحد جوج 2,5 ديفيزيون فوا كوا فوا عندنا الحساسية الرأسية هي سي سونسيبيليتي فيرتيكال 6 فولت بار ديفيزيون، إذا نضربوها في 6 فولت بار ديفيزيون تساوي، إذا غنحسبوها هي 15 فولت. إذا عندنا إي ماكس كتساوي ليا 15 فولت. هذا هو لا طونسيون ماكسيمال. ندوزو دابا السؤال 16 كيستيون 6. Quelle est la période et la fréquence de cette tension؟ إذا غنمشيو للأوسيلوسكوب، دائما نمشيو للإكران، فغنلاحظو أن الجزء اللي كيبقى يتكرر من هنا حتى لهنا، يعني هنا عنده مقادير بوزيتيف ومقادير نيجاتيف هنا، فغنلاحظ هذا الجزء يمشي من هنا حتى لهنا، فمن هنا لهنا هذا كنسميه هذا هو لا بيريود، هذا هو الدور. إذا شوف شحال من تدريجة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 10 11 12 من هنا حتى لهنا 12، يعني عنده 12 تدريجة. إذا كيفاش غنديرو؟ حتى هو نفس العملية، غنديرو 6، عندنا لا بيريود نحسبو لا بيريود هو الأول، لا بيريود غيساوي ليا هو غندير تي كيساوي ليا هو عدد التدريجات، غنديرو إكس فوا سونسيبيليتي أوريزونتال أو فوا لا فيتاس دو بالياج. إذا تي تساوي عندنا إكس قلنا عندنا 12 تدريجة، إذا النومبر 12 ديفيزيون فوا الحساسية الأفقية، ها هي شفنا قبيلة هي 4 ملي سكوند بار ديفيزيون. إذا نختزلو بديفيزيون غتعطيني تي تساوي 48 ملي سكوند. إذا هذه بالوحدة هي 48 ملي سكوند. إلا بغينا نخليوها بحال نخليوها، ولكن حنا ملي غنحسبو لا فريكونس، يعني خصنا لا فريكونس خصنا ضروري نحول هذه. إذا هنا 48 في 10 أس ناقص 3 سكوند. إذا دابا لا فريكونس اف هو مقلوب ديال الدور، أي التردد هو مقلوب ديال الدور. خاص يكون عندنا هنا يكون بالسكوند باش يكون هذا بالهرتز. هنا غنديرو 1 على 48 في 10 أس ناقص 3 غيعطيني 20.83 هرتز. إذا لا فريكونس التردد يساوي 20.83 هرتز. إذا دابا غنمسح السبورة باش نكملو إن شاء الله الأجوبة. دابا ندوزو إن شاء الله لآخر سؤال. كيل لا فالور إفيكاس دو سيت طونسيون؟ إذا عندنا واحد الغولاسيون في لا فالور إفيكاس في كيسيون 7. عندنا إي إفيكاس كتساوي ليا هي إي ماكس ديفيزي بار لا راسين دو 2، يعني التوتر الفعال يساوي التوتر القسمي مقسوم على جذر مربع 2. إذا هنا غناخدو بطبيعة الحال كالكالكوليتريس. عندنا إي ماكس حسبنا قبيله هي 15 فولت، ها هي 15 فولت، وغنقسمو على جذر مربع 2، فغتعطيني هي 15 مقسمة على راسين ديال 2 تساوي 10.60. إذا 10.60 فولت. إذا إي إفيكاس
إفيكاس كتساوي ليا 10.60 فولت. إذا هذا هو التوتر الفعال، وهذه القيمة يمكن لينا نحصلو عليها بواسطة جهاز يسمى جهاز فولتمتر. هو ريبونس هو ديال السؤال الأخراني كومون أون بو لا ميزوري. إذا إلا بغينا باش نقومو بقياس هذه القيمة فقط نستعمل جهاز الفولتمتر. إذا هنا ريبونس الأخراني هو الفولتمتر. إذا حنا جاوبنا على التمرين. نحاولوا نديرو اكزومبل ثاني، راه منغيرش الاسئله بزاف، نحيد غير شي اسئله اللي غتكون ونحاولوا نديرو نغير المنحنى باش تشوفوا باش تكون الاستفاده احسن. اذا هنا غنديرو اكزومبل 2، غنغير المعطيات ديال السولوسكوب، غنغير حتى المنحنى، وهنا خليت نفس الاسئله، حيت شي سؤال ودوك الاسئله اللي درنا في الاول ما نبقاوش نجاوبوا عليهم. اذا بغينا باش ما نبقاوش غير درنا لا ميم كاستيون باش نعرفوا كيفاش نجاوبوا على التمرين الا تعطاني على هذا الشكل. اذا ان شاء الله نشوفوا بالنسبه للسؤال الاول كي الكروندور اي ريبريزونتي سور لاكس اوريزونتال. اذا ماذا يمثل المحور الافقي؟ يمثل الزمن، يمثل لو طون. كي سون لونيتي الوحده ديالو لونيتي. اذا السؤال الاول لونيتي هي، غنمشيو دائما للسيلوسكوب وغنلاحظوا ان عندنا ميكرو سكوند. هذه كيعني هي ان الوحده هي ميكرو سكوند، ها الوحده ديالها. بالنسبه للسؤال الثاني، كي لي غروندور اي ريبريزونتي سور لاكس فيرتيكال. هذا المحور الراسي ماذا يمثل لا طونسيون، التوتر. كي سون يونيتي، هاهي دائما كنمشيو للسيلوسكوب هي ميلي فولت. إذا اليونيتي هي ميلي فولت. شو السؤال الثالث، كيلي لا سونسيبيليتي فيرتيكال؟ ما هي الحساسية الرأسية؟ فيرتيكال حساسية رأسية. غنمشيو دائما للسيلوسكوب فغنلاحظوا ان هنا هاد الزر عند 10 ملي فولت بار ديفيزيون. إذا السؤال الثالث الحساسية الرأسية سونسيبيليتي فيرتيكال، ولا نقولوا اس إيكغيك تساوي 10 ملي فولت بار ديفيزيون. إذا هذا هو السؤال الثالث. نمشيو للسؤال الرابع، قال لي كيلي لو بالاياج. لو بالاياج هو سونسيبيليتي اوريزونتال او سرعة الكزح، لا فيتاس دو بالاياج، ولا كنكتبوها. إذا الرابعة السؤال الرابع كنكتبو اس اش اي سونسيبيليتي اوريزونتال، ولا نكتبو في بي تساوي، غنمشيو دائما كنمشيو للاوسيلوسكوب. شوفوا هنا شكاين 5 ميكرو سكوند عند ديفيزيون. إذا 5 ميكرو سكوند عند ميكرو سكوند، 5 ميكرو سكوند عند ديفيزيون. إذا هذا هو الحساسية الأفقية. نمشيو للسؤال الرابع، كيلو لو بالاياج؟ لو بالاياج هو لا فيتاس دو بالاياج ولا سونسيبيليتي اوريزونتال، أي الحساسية الأفقية. دائما إلا بغينا كنمشيو للكشف التدبر غنمشيو نلاحظوا لنا هاد الزر عند 5 ميكرو سكوند. هذا كيعني ليا أن سونسيبيليتي اوريزونتال كيما كنكتبو هنا، سونسيبيليتي اوريزونتال تساوي فيتاس دو بالاياج تساوي 5 ميكرو سكوند بار ديفيزيون. إذا هذه هي الحساسية الأفقية. الكيستيون نيميرو 5، كيلي لا فالور ماكسيمال دو سيت طونسيون؟ يعني بغينا لا طونسيون ماكسيمال. إذا 5 غنديرو ماكس. نتابعو مزيان اش غندير. غنمشي دائما لاسيت تدبر في هاد الوسع من هنا حتى لهنا. هاد القيمة هي اللي كتعطيني ماكس، هي هادي ماكس، هذا كتسمى لالتيتود أي الوسع. فغنشوفو شحال من تدريجة، 1 2 3 4 تدريجات. إذا اش غندير ماكس كتساوي ليا إيكغيك أي عدد التدريجات مضروبة في الحساسية الرأسية في اس إيكغيك تساوي عندي هي قلنا 4 تدريجات، 4 ديفيزيون في 10 ملي فولت على ديفيزيون. إذا اختزل بديفيزيون غتعطيني هي 40 ملي فولت. هذه هي إي ماكس 40 ملي
فولت. إذا التوتر القصوي يساوي 40 ملي فولت. نمشيو الكيستيون نيميرو 5. كيل لا فالور ماكسيمال دو سيتونسيون. قلنا نمشيو للكيستيون عفوا 6. كيل لا بيريود اي لا فريكونس دو سيتونسيون. إذا نمشيو ل 6. الجواب هو ديال لا بيريود. لا بيريود تي. فغنشوفو الجزء اللي كيبدا يتعاود، فغنلاحظو انه الجزء اللي كيبدا يتعاود من هنا حتى لهنا، ولا نقولو من هنا حتى لهنا. اذا هذا الجزء هذا هو الجزء اللي كيبدا يتعاود، ولا نشدو من اما ناخدو من هنا، ناخدو من هاد القيمه حتى لهاد القيمه، هي هادي هي التي، ولا ناخدو من القمه الفوق حتى القمه ديال الاخر، هادي هي التي. اذا نحسبو شحال من تدريج عندنا. نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8. عندنا 8 ديفيزيون، 8 تدريج. اذا تي تساوي اكس في سونسيبيليتي اوريزونتال، يعني تي تساوي 8 تدريجات ديفيزيون فوا سونسيبيليتي اوريزونتال. هاي درنا هنا هي 5 ميكرو سكوند على ديفيزيون. اذا تساوي نختزل ديفيزيون تعطيني هي 40 ميكرو سكوند. هذا هو الضوء. إلا بغينا لا فريكونس دابا نجاوبو على لا فريكونس، تردد. لا فريكونس اف كيساوي ليا 1 على تي، وخاص يكون هاد تي بالسكوند. حنا هنا درنا 40 ميكرو سكوند، خصنا نحولوها للسكوند، فكنديرو 40 تساوي هي 40 في 10 أس ناقص 6 سكوند. هذه هي الوحدة العالمية. إذا اف تساوي 1 سور تي، بطبيعة الحال خص تكون سكوند، تساوي 1 على 40 في 10 أس ناقص 6 تساوي 25,000 هرتز. وهذه هي القيمة ديال التردد. إذا السؤال الأخراني كاين لا فالور افيكاس دو سيبونسيون ديال 7. غنهضرو على التوتر الفعال افيكاس. عندنا غولاسيون كتساوي هي اي ماكس نقسموها على جذر مربع 2 تساوي. عندنا اي افيكاس اي ماكس هي 40 ملي فولت. ماشي مشكل نخليها نفس الوحدة ونقسموها على جذر مربع 2. فإلا حسبنا غنلقاو أن اي افيكاس تساوي 28.28 ملي فولت، وهاد القيمة هي اللي كيعطي ليا جهاز الفولت متر.